في عيد الميلود كيديروا سحر المحبة. طليقتك باغية تردك بأي طريقة، صاحبتك باغية ترجعك ليها بأي طريقة. كاين اللي صاحبتك ولا طليقتك ما باغياش ترجعك، ولكن باغية تنتقم منك بأي طريقة. داكشي علاش هذه هي أكثر وقيته خصك ترد فيها البال ديالك من هاد الشياطين ومن هاد الناس باش ما يأذيوكش. شحال من واحد دابا كنشوفو حمق في الزنقة، اولا وحده مهزوزه وغاديه في الزنقه كتهضر بوحديتها بسبب ان بغاو يديروا لها سحر المحبه، وهما ما عارفينش باللي راه اداوها واداو حتى راسهم، وكيوليو كيديروا عهود، يعني كيديروا عهد مع الشيطان ديال كل عام كتلقاها شاريه في الروج ولا غاديه بشمعه وغاديه لشي سيد وكتذبح باش كتجدد ديك السحر، اولا باش الراجل يرجع ليها ولا باش تنتقم منه، وفي الاخر كتلقى راسها مريضه ومرضت ديك الناس الاخرين حتى هما. شوف بلا ما تخلع ما والو، هاد الوقيته ديال عيد الميلود هاد الشيء راه خصك تعرفو باش ما يوقعش ليك. نبغي نقول لك باللي ديك مسخوطه الوالدين ديال صاحبتك اولا طليقتك هي باغيه دير لك سحر المحبه، اولا السحر باش ترجع ليها اولا باش ترجع معاها، وهي ما عارفاش باللي راها غادي تاديك وغتادي حتى راسها في هاد الوقيته ديال عيد الميلود. كتمشي كتدير لك السحر عند الساحر، كتدي في الروج، كتدي الشمع، كتمشي للسادات. هاد الشيء كامل وقع ليها وغادي يوقع ليها بلا ما تعرف. داك الشيء علاش بغيت نعطي واحد النصيحه لاي واحد كيطلع له هاد الفيديو اولا كيشوف معايا هاد المقطع هذا. انا بحكم ان هاد الشيء هذا انا عارفه نبغي نحضرك منه انت واي واحد كما قلت لك كيشوف هاد الفيديو هذا. هاد الوقيته هادي باغيين يديروا لك سحر المحبه، السحر باش ترجع كما قلت لك الطليقه ديالك وهي راه غادي تاديك وراها ما عارفاش. ديك الشيء علاش اللي غادي نقول لك تركز عليه مزيان، وهو ثلاثه ديال الحوايج تقريبا. اول حاجه ما تاكلش من عند شي واحد شي حاجه. ثاني حاجه منين تبغي تخرج من الدار على الاقل آية الكرسي والفاتحة والمعوذات وشرب الماء مرقي. هذا من جهة بالنسبة للناس اللي خايفة شي حد يأذيها. من جهة أخرى كاينين واحد الناس كيتآداو بلا ما يعرفوا، كما كنقولوا كيتصادفوا مع شي سحر اولا شي مصيبه كحله مديوره لشي ناس. انا اللي كنهضر معاك في العمر ديالي ما عرفت 5 سنين اولا 6 سنين ووكلوني السحور. كليت السحر ماكول ما كانش مديور ليا، كان مديور لناس واحد اخرين، وانا تصادفت معاه في واحد الوليمه عفوا. ديك الشيء علاش في هاد الوقيته هادي كنحضرك مليون في المية عندك تمشي لشي مناسبه وتاكل. راه هاد الوقيته هادي كيديروا الذبائح، كيديروا الماكله مسوسه للجواد ديالهم، زعما ملي كتاكل انت منها حتى انت راك كتآدى. ملي كتكون حاضر في ديك المجمع الا شتي شي حركه اولا شي حاجه ماشي طبيعيه وضحكتي ولا تعجبتي في واحد المجمع اللي هو مجموع فيه الشياطين، راك كتأدي راسك، كتأدى بلا ما كتعرف. من بعد كتمرض وما كتعرف هاد الشيء هذا منين جاك. يمكن تخطى شي حاجه في ديك الدروج اولا في الباب ديال ديك العتبه اللي انت مشيتي معروض ليها. ديك الشيء علاش كنصح اي واحد في هذا الوقت اخويا ولا اختي د عيد الميلود ما تمشي معروضه عند حد، ما تمشي اختي معروضه عند حد، ما تاكلي ماكله ديال حد. وحاولي اولا حاول اخويا تحسن راسك. هادو ثلاثه ديال الحوايج اللي غادي نقول لك تركز عليهم مزيان. اخر حاجه وهي الفيديو اللي نزلت لكم الاسبوع اللي فات وقلت لكم الناس اللي مرادين يحاولوا يتبخروا. احسن وقت تعالج فيه راسك من العين ومن السحر هو هاد الوقيته. الرجال اللي عندهم الثقاف وعندهم السحر وعندهم مشاكل كيعانيوا منها روحيه، راني قلت لكم اوراق السدر مطحونين، معلقه صغيره ديرها مع يطر ونص ديال الماء واغسل بها، كيتفك السحر بالاذن ديال الله. العيالات اي واحد كيعاني مع هذا المشكل ديال العين والحسد والسحر والتابعه يحاول انه يطلق البخور. العيالات لبسوا واحد الجلابه ولا بيجامه تكون واسعه، اعشاب طيبه مباركه. كاين دابا هاد الوقيته فاش كدوز في شي دروج ولا شي درب كتشم واحد الريحه قبيحه خانزه اعزكم الله ديال البخور. جيب السانوج والفيجل اوراق السدر، بخور طيب مبارك، دخل قلب عليه عاد ديرو ما كاينش مشكل. كيحيد الطاقه السلبيه من عندك من الدار، كيطرد العين وكيحيد لك التبعه من الدار ديالك. ونزلتو شحال من مره بخر به هاد 3 ايام اولا هاد اليومين اللي بقات ديال العيد الميلود، والله بعد عليكم وعليا شر الخلق. قولوا امين، مبغيتش نطول عليكم. السلام عليكم.